بنتي دعاء، أنا بعرف إنه ابني غلط بحقك وظلمك، وأنا الوحيد المسؤول عن هذا الشيء، لأنه أنا ما قدرت أحس بالعاطفة اللي كانت عم تصير وعم تتشكل ببيتنا يا بنتي. أنا غلطت معك حبيبتي، ولأعتذر منكم وعوض عن الأخطاء اللي عملتها بحياتي. أنا رايح على المحكمة لحقق العدالة للكل. اللي صار معك مانو قليل، ورح أدعي لك بالقوة والصبر حبيبتي. انتبهي على حالك. من زمان كان وجودي معك يبسطك وتضلي قريبة مني، بس اليوم وبهذا الظرف صرتي عم تهربي مني. لا تقرب مني، بعد عني، بدي اروح لعند امي. بعد عني. لا تعملي هيك دعاء، دعاء خلص حيدر بعد عني. بس الشي اللي بيزعل اني خسرت احترامك الي. إذا هاد قرارك وما بدك يعني قرب عليكي فخلص ما رح قرب، صدقيني دعاء ما رح قرب. يا الله، ليكي وين وصلنا؟ قصدي بدل ما يقضي الليلة مع مرته الثانية عم يبكي قدام الباب. مو مشكلة، لأنه أنا كل شي بدي إياه هلأ إنه حيدر ينسى مرته دعاء على الآخر ويخلص من حبها، وأنا رح أحتفل بانتصاري بليلة بكرة. وعكلن حيدر مو فاضي لي الليلة ولا حتى أنا. اليوم لازم خلص كم شغلة مهمة بالنسبة لي، وبعدين ريحة عطرة لدعاء فايحة بكل غرفته لحيدر. بس من بكرة الغرفة هي ما رح يصفى فيها أي شي من دعاء أو من ذكرياتها. وبعدها رح حط كحلة على عيوني، وأنا من بكرة رح أفتخر بحالي لأني صرت مرته. رح زبط حالي مشانه وبس، واستناه بفارغ الصبر. وبعدها حيدر رح يفوت على الغرفة، وأول ما أشوفه أنا أختي حبيبتي، ما بتطلعي حلوة ووقت بتخجلي، بس اليوم انت طالعة كتير حلوة. وعن إذنك. أجاز، تعا بكير بكرة، لأنه بكرة مراسم إعلان الزواج تبع أختك.